السلام عليكم اخواتي. بناء على طلب الاخوات، بزاف ديال الاخوات، حيت كنت عملت الفيديو ديال هذا البروش ولكن عملته بدون شرح ديال الصوت، وطلبوا مني باش نعاود نعملو باش بالشرح ديال الصوت. انا غادي نرجع نعاود نعملو ان شاء الله. كنحتاجوا لهذا البروش ثلاثة ديال الانواع ديال هذا. كنحتاجوا هذا زمرد، كنحتاجوا برلا، احسن نعملوا نوع ممتاز برلا، وكنحتاجوا لهذا زمرد الصغير، حجم صغير. هذا كنظن هذا رقم 2، رقم 2، هذا رقم 4 3 هو هذا. ما عرفتش في الصراحة، ما كنعرفهمش في الارقام ديالو، ما عرفتش واش هذا هو 2 ولا 3. المهم هذا الحجم صغير، حجم صغير. هذا ماشي اللي كبير منه، ماشي اللي فوق هذا، هذا اللي زايد عليه 2 الدرجات. والالوان كيبقى على حسب نتوما كتختاروا الالوان اللي كي مناسبة لكم. بسم الله نبداو العمل. وكنحتاجو الخيط، الشعرة، الابره رقيقه ديال التنبات رقيقه، والشعره رقم 3 باش كنخدموا بها. بسم الله نبداو. كنعملوا شعره تقريبا مترو، من مترو متر ولا كنظن نص متر كافي. كنبداو نعملو عقيقة مذهبه صغيرة وعقيق وبرله، عقيقة مذهبه وبرله، يعني كندخلو 6 ديال الحبات. ممكن هذا الفيديو غادي يجي طويل، ما كيبغيش يتنزل لي على اليوتيوب الا كان حجم ديالو طويل، يعني كالعادة غادي نعمل 2 الاجزاء باش نعمل شرح مفصل. حنا ان شاء الله دابا 4. ما غاديش نحاول، ما غاديش نتخطى المراحل، غادي نخدم كل شيء قدامكم باش يكون واضح. وكيف ما قلت لكم الا جا الفيديو طويل غادي نقسمو على 2 المراحل. 6 1 2 3 4 5 6. هنا عندي هذه زايدة غادي نزولها، وغادي نشبرو هاد، يعني من الطرف اللي، من الطرف اللي نتاحت ماشي اللي فيه الابره ديال الشعرة، وغادي نعقدو.